للصيعه. ده بيلعب بالقانون يا معلم. امال يا باشا، ما هو قانون قديم. لو مش رفع دعوه بس، ده كمان بعت مؤيدينه عشان يحاصروا اللجنه ويرفعوا صوره ويهتفوا باسمه. وهو يكسب بونت دعايه بدل ما يخسر كل حاجه. بس كده مش ممكن ياثر على قرار اللجنه. مش مهم قرار اللجنه، المهم ان هو كده هيرفع من عينا الكاميرات علشان نعرف نشتغل براحتنا الفتره اللي جايه. معقول كل واحد من دول هو اللي بيتجسس عليا؟ كل بني ادم معرض ان هو يضعف. اه بس احساس الخيانه ده صعب قوي. هتقولي انا عملت حصر باللي كانوا موجودين النهارده الصبح. 10 متطوعين وخمسه ستاف اساسي، كلهم اعرفهم شخصيا وكلهم محل ثقه. مش كلهم. واحنا نتصرف ازاي؟ سيب لنا الموضوع ده.